أول شي بحب أوجه تحية لكل الشعب السوري ولكل شخص دعمني حتى وصلت لهالمرحلة اللي وصلت لها. بحب لكم كل عام وانتم بخير، إن شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والعافية، إن شاء الله رمضان الجاي نصومه نحن الكل بسوريا. مثل ما سمعتوا اليوم في واحد من الناس سكر لي profile ي على الفيسبوك، ومن شوي رجعت عملت واحد تاني، تقريبا صار في شي 1000 friend، بربع ساعة رجع سكره. فهذا دليل انه تارك كل شغله وقاعد عم يستناني انا شو بدي نزل حتى يحذف. هذا دليل انا يمكن شو مأثر بحياته او شو الشي اللي زعجه، ما بعرف. بس اللي بيهمني انا اجاني message من 10 ايام تقريبا منه، لانه انا بعرف هو يلي سكر لي صفحتي، انا بعرفه بس ما رح اذكر اسمه. يمكن هذا هو الشيء اللي بده اياه، انه يوصل لكل العالم تعرفه انه هو هاكر وهيك. فبعت لي message انه صفحتك رح تتسكر قبل ما تنزل غنية سوريا جنة. فهو هدفه الاساسي بعتقد انه ما تنزل غنية سوريا جنة بالعيد. ف بحب اقول له لو سكرت لي صفحتي وكل صفحاتي اللي على الفيسبوك، الغنية ان شاء الله رح تنزل بموعدها يلي هو اول يوم العيد. تقريبا بدها شي 10 ايام. حاليا الكليب عم يتمنتج. طبعا الشكر لاصدقائي كلهم يلي ساعدوا بالتصوير وبالاخراج بكل عدة الانتاج، هن كانوا جاهزين معي. ف يلي حابب اقوله انه الغنية ان شاء الله اذا كان في حال تسكرت كل شي صفحاتي اللي على الفيسبوك، فيكم باول يوم العيد تكتبوا على اليوتيوب سوريا جنة، رح تسمعوا الغنية مع الكليب. وقد ما تسكرت صفحات يعني الغنية ان شاء الله رح تنزل بموعدها الاساسي، ما رح نأجل العرض ان شاء الله. انا اللي ضايقني بشكل عام من القصة مو هي تسكير profile ي على الفيسبوك، ما هو امر عادي. يلي ضايقني انه هو واحد سوري اول شي. يلي ضايقني اكثر انه اذا بتعملوا هلا بحث على الفيسبوك رح تلاقوا بحدود 50 صفحة معمولين بس للإساءة للشعب السوري والنساء السوريات والأرض السورية وسوريا بشكل عام. بتحسون يعني قاصدين يشوهوا كلمة سوريا، إن كان أرض إن كان شعب. اللي ضايقني إنه هالشخص يلي سكر لي حسابي ولا سكر حساب مودي رفيقي، ما حاول بيوم يسكر هيك صفحة مثلا، ما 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 تعتبر هيك صفحة مثلا عم تسيء لشرفه بما انه هو سوري. بس بحب وجه لك تحية للي سكرت لي صفحتي، انه حاول بس عطي وقتك شوي للصفحات اللي عم يسيئوا للشعب السوري، سكر لنا اياهم يا اخي. بدك تسكر صفحاتي سكر لي صفحاتي، بس مرق كم صفحة من اللي عم يسيئوا للشعب السوري هيك، خليني احترمك شوي. ورجع كمل تسكر صفحاتي، يعني اهلا وسهلا ما عندي مشكلة. وان كان على غنية سورية جنة، فلو سكرت لي كل صفحاتي على الفيسبوك الغنية رح تنزل بأول يوم العيد. وبالنهاية بدي أوجه تحية كبيرة لكل واحد دعمني، إن كان من رفقاتي ببيروت، إن كان من العالم اللي على الفيسبوك، إن كان من الصفحات اللي عم تكتب، اللي عم تعمل صفحات باسمي. عن جد أنا كتير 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 بشكركم. نرجع نوقف صف واحد، لأنه إذا بمسألة صفحة عم يقلب السوري ضد السوري، يعني ما بعرف لوين بدنا نوصل. إن شاء الله بقى نحس شوي ببعض، نصير إيد وحدة. حاجة اللي صار فينا، يعني ما بعرف لوين بدنا نوصل. نهاية، كل واحد بحب يتواصل معي فيه يتواصل معي على صفحة MC Twister، رح كون أنا ال admin فيها، وفي أكثر من شخص admin فيها. لبين ما تنزل غنية سوريا جنة لنشوف شو ممكن نعمل بهالقصة اللي صارت. وعن جد بتشكر كل واحد وقف معي، شكرا لك.